Inch'Allah, exercice 1. Qu'est-ce que l'exercice 1? On a une charge triphasée déséquilibrée constituée par 3 impidances. Voilà, on a 3 impidances raccordées à une ligne THT, très haute tension, de tension équilibrée. Ah oui, on a tension équilibrée. D'ordre direct, U égale 400 kV entre phases. La charge déséquilibrée, ah oui, on a tension équilibrée et la charge déséquilibrée aussi les caractéristiques suivantes. Voilà, on a 3 charges ماشي بحال بحال mais pas identiques. On a charge بلاص ما عطاونا ريزيستانس وعطاونا لا بارتي ريال دو ريزيستانس و بارتي ايماجينال، عطاونا لا بويسونس اكتيف شحال تاكل وشحال تاكل لا بويسونس رياكتيف P1 P1 Z2 P2 P2 Z P3 P3. هنا عطاونا بار ديفو قالك V1 كوم ريفيرونس V1 ايكال U راسين 3. علاش؟ اللي كان واحد الملاحظه اللي كان طونسيون اونتر فاز équilibré كيما عطاونا هنا تا طونسيون سامبل يكون équilibré. الوغ شنو هما اللي يكون ديزيكيليبري؟ بما ان طونسيون ديزيكيليبري طونسيون équilibré يكون كورون ديزيكيليبري. علاش؟ حيت 3 شارج مي با ايدونتيك. ريزيستانس تتبدل ريزيستانس تلعب على الكورون مي طونسيون راه امبوزي باغ ريزون، هو فارض عليك الطونسيون واخا تبدل لا شارج الطونسيون تبقى كيما هو. الوغ نبداو هنا بواحد الملاحظه عندنا كوبلاج اطوال. الوغ نبداو باغ ليكزيرسيس 1. ليكزيرسيس 1 شنو تيقول لنا؟ كالكولي لي كورون تريفازي دون لي 3 فاز. هو هاد الشيما ديالنا نحاول نرسموها باش نسهلو علينا. Z1 Z2 Z3 Z1 ديفيرون 2 Z2 3 شارج مي با ايدونتيك. عندنا E1 E2 E3 طونسيون اونتر فاز P1 P2 P3. نوتر تيكون هنا واحد النقطه ملاصق معاها تهضر. Alors, calculer les courants triphasés dans les 3 phases. باش نكالكوليو لو كورون تريفازي شنو معطيين لي عندنا بي و كي بويسونس اكتيف بويسونس رياكتيف وعندنا الطونسيون. اللي اعتبرنا هاد الريلاسيون اس ايكال في اي نقدروا نجبدوها من بي و كي والطونسيون بي سامبل عندنا. الوغ نقدروا نجبدو لا فالور افيكاس دو كورون. Alors la valeur S1 égale P1 au carré plus Q1 au carré, S2 P2 au carré plus Q2. كذلك S3 هنا جينا لي فالور نديرو ابليكاسيون نيميريك تجينا على شكل S1 S2 S3. واحد الملاحظه جبدوا ورقه والسيلو مابقاوش غتفرجوا، جبدوا ورقه والسيلو وتبعوا معايا باش اللي كان شي خطا ولا اللي كان شي ملاحظه ولا كان شي حنا نكونوا في الخدمه ديالكم ان شاء الله. الو عندنا S1 ديجا لقيناها في 1 ديجا عندنا قلنا في 1 شحال هي U sur racine 3. اجيك E1 sur S1 sur V1 اجيك نلقاو E1 E2 نلقاو S2 sur V2 S3 sur V3. واحد الملاحظه هنا راه V1 ايكال V2 ايكال V3. علاش؟ حيت سيستيم تريفازي ايكيليبري او طونسيون كاين ديزيكيليبراج او نيفو دو كورون. لاحظ الكورون E1 لا فالور افيكاس E1 ماشي هي شحال لقينا الكورون بدل E1 116 امبير E2 226 E3 260. اذا سيستيم تريفازي ديزيكيليبري. الوغ دابا سيستيم اون كومبلكس تلقاو لا فالور افيكاس نلقاو ثاني خصنا نلقاو الديفازاج. دابا لا فالور افيكاس لقيناها كنديرو نلقاو الديفازاج غنستعملو الوضع. عندنا V ايكال Z I. L'argument ديال V l'argument de I égale l'argument de V moins l'argument Z. alors هاد الريلاسيون تندار دابا او نيفو ديال الدراري صحاب ليسونس فوق هما اللي تكون عارفين هاد لي ريلاسيون مزيان. l'argument de I الديفازاج د I égale الديفازاج V moins الديفازاج Z. alors نشوفو الديفازاج ديال في 1 ديال I1. الديفازاج I1 هو في 1 قلنا l'argument V فونكسيون سامبل عطينك بار ديفو. رجعنا للمعطيات تلقاو الديفازاج ايكال 0. رجعنا للمعطيات هنا هو الديفازاج عطاك 0 ديال في موا ار كوسينيس بي 1 سور اس 1. مين جبنا هاد لاغ كوسينيس هنا لاغومون زد راه عطاك اصلا بي 1 و بي 1 باش مثلا عارف. حنا الريلاسيون كوسينيس فيه هي بي سور اس فاكتور دو بويسونس. رجعنا للمعطيات هنا هو الديفازاج ايكال 0 ديال في موا ار كوسينيس بي 1 سور اس 1. هنا لاغومون زد راه عطاك اصلا بي 1 و بي 1 باش مثلا عارف حنا الريلاسيون كوسينيس فيه هي بي سور اس فاكتور دو بويسونس.
كوسينوس في هي بي سور اس. باش نخرجوا هذيك في تنديروا لاغ، غتولي في ان هي لاغ كوسينوس بي ان سور اس ان. الوغ في ان 0 موان ا كوسينوس بي ان سور اس ان. اس ان ديجا حاسبينها و بي ان عندنا. في 2 هي لاغومون في 2. لاغومون في 2 كنا سيستيمي تكون هو موان 2 بي سور 3. سيستيم ديفازاج هو موان 2 بي سور 3 موان لاغومون ديال زد 2 في 2 سور اس 2. في 3 كذلك الغولاسيون لقاو على هذا الشكل في 1 ايكال 42 درجة، في 2 172 ناقص 137 درجة، في 3 120 درجة. الوغ اون فينال نكتبو اي 1 119.5 في افيكاس، 42 في الدوغري، كذلك اي 2 اي 3. مع واحد الملاحظة، حنا عرفنا الطريقة كيفاش نخرجو نحسبو لاغومون ولا الديفازاج. نتوما شدو ورقة وستيلو، حاولوا اللي كان شي ديفو هنا في لابليكاسيون نيميريك تلقاوه. المهم عندنا هي تعرفوا الطريقة كيفاش وصلنا باش حسبنا الديفازاج. اوكي، هو تيبان لك تمرين ساهل ولكن فيه بزاف القوالب بيني وبينكم، بزاف اللي ما يلاحظنيش انا. كاينينش انا ديال في هي لاغومون في ان كوسينوس في ان سور اس ان هي غلط. الوغ كيسيون 2 شنو قالك؟ كالكولي لي كومبوزون سيميتريك دو كورون. كنهضروا على لي كومبوزون سيميتريك دو كورون، نهضروا على كورون ديريكت، كورون انفيرس، كورون ايزيرو. هنا نبداو نرجعوا للخور. شنو قلنا في الكلام؟ قلنا بونسيون ديريكت، بونسيون انفيرس، بونسيون اوموبولير. هي دي لي غولاسيون ديالها. ياك هاد لي غولاسيون نقدروا نطبقوها حتى الكورون. غتكون هي اي دي ايكال 1 على 3 بي 1 زائد ا اي 2 زائد ا او كاري اي 3. هي اللي درنا حنا دابا هنا في ليكزيرسيس. بونسيون اوموبولير 1 على 3 اي 1 بلس 3 نضرب كومبلكس اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3. حنا ديجا حاسبين اي 1 وديجا حاسبين اي 2 وديجا حاسبين اي 3. كيفاش نحسبوا البونسيون اوموبولير؟ 1 على 3 مثلا اي 1 شحال هي؟ لا فالور افيكاس 119.5 في ليكسبونونس نديرو هو اكسبونونسيال جي في الدوغري درجة. عاوتاني اي 2 كذلك نديرو ليكسبونونسيال زائد جي ديفازاج اي 3 جي ديفازاج. باش نحسبو كنديرو هنا عندنا واحد المشكل، كنديرو لا سوم ديفازاج. هنا شنو نديرو؟ نحولو الكوسينوس والسينوس. مثلا عندنا مثلا هنا تكون عندنا ليكسبونونسيال جي 42 درجة، نحولوها هي شحال؟ كوسينوس 42 درجة زائد جي سينوس 42 درجة. ايدو كذلك اضرب لا فالور افيكاس وتفتح القوس ودير كوسينوس ناقص 137 درجة زائد جي سينوس ناقص 137 درجة. حاولوا شدوا ورقة وستيلو وتخدموا، ماشي تبقاو غير تشوفوا. شدوا ورقة وستيلو وخدموا، سيروا دقة ان شاء الله. شنو نلقاو في الاخر؟ نلقاو بونسيون اوموبولير لا فالور افيكاس ديالو هي شحال؟ هي 48.85.4 امبير، الدوغري ديالو 144.45. كورون انفيرس هو هذا 142 درجة، 39 امبير في لا فالور افيكاس. والكورون ديريكت 120 درجة، والكورون افيكاس شحال هو؟ 187.6. وي. دابا ندوزو طو ديزيكيليبراج. هنا طالبين لنا في ليكزيرسيس 3 نحسبو طو ديزيكيليبراج. فاش؟ لانفيرس. طو ديزيكيليبراج لانفيرس شنو هو؟ لانفيرس شنو هو كورون انفيرسي. كورون انفيرس لا بغيت ناخد دابا هنا غير لا فالور افيكاس كورون انفيرس سور لا كورون ديريكت. شحال لقينا كورون انفيرس؟ 39.74. شحال لقينا كورون ديريكت؟ 187 هي 24.6. سي تري كون. نورمالمون خص يكون باش يكون سيستيم تري بازي ايكيليبري مزيان خص يكون انفيريور ا 2%. بالنسبة للأوموبولير خص يكون هو كورون اوموبولير لا لقينا على كورون ديريكت لقينا 45 بزاف، خصو يكون حتى هو انفيريور ا 2%. من هنا سالينا هاد الحصة، تنشكركم. هي مازال ليكزيرسيس 4 هو في كاتخيونغ، حاولوا تصاوبوه لراسكم. لقيتو شي مشاكل فيه ولا انا في الخدمة ديالكم، وحاولوا تشجعونا. ديروا ابوني لاباج، ديروا ابوني لاشين يوتيوب، وديروا جيم في فيسبوك. حنا في الخدمة ديالكم. تحياتي.